السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناتكم انجلش ميكانيك. فيديو النهاردة ازاي تقول لحد إن كان حبيبك عسل متلحسوش كله، وازاي تقول الأيام دول. خليك معايا. Don't abuse the kindness of a friend. Don't abuse the kindness of a friend. إن كان حبيبك عسل متلحسوش كله. Don't ask too much from someone who has been generous, kind, and helpful to you. الإكسبريشن التاني اللي معانا الأيام دول. Life is full of ups and downs. Life is full of ups and downs. الأيام دول. Life has times of happiness or success and times of failure. So we should be aware that life is full of ups and downs. لازم ندرك تماما ان الايام دول. اتمنى تكونوا استفدتوا من فيديو النهارده. اشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. ما تنسوش لايك وشير and subscribe for the channel. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.